وهب لي الثبات ونيل المقاصد قبل الفوات. إلهي أعني وهب لي الثبات ونيل المقاصد قبل الفوات. أعني لأدرك قصص الحياة. إلهي أعني وهب لي الثبات ونيل المقاصد قبل الفوات. إلهي أعني وهب لي الثبات ونيل المقاصد قبل الفوات. أعني لأدرك قصص الحياة. إلهي أعني وهب لي الثبات ونيل المقاصد قبل الفوات. إلهي أعني وهب لي الثبات ونيل المقاصد قبل الفوات. أعني لأدرك قصص الحياة. إلهي أعني وهب لي الثبات ونيل المقاصد قبل